لوكاس؟ لا بيض مش خليك. في احكي؟ قهوة الزيتونة بالغنى عن التعريف. قهوة الزيتونة موجودة كمان بالبترون. غير انه كثير بتعجق عشية، الصبحية عنده كمان كثير حلوة مع هالترويقة الحلوة. حدا ضايق شي مرة لبنة مع كينوا؟ بتدقوها هون، كثير قوية. شو؟ كيف المنقوشة طيبة؟ ايه؟ حبة حبة. Probably the best falafel I've ever had in my life. مش خبيرة كثير بالأكل، خبيرة بالزيتين مثل ما بتعرفوا، بس بعرف إنه قهوة الزيتونة لا يعلى على أكله، إن كان هون وإن كان بمصر. طب فرجينا هاي اللي عم تاكليها شيء. Cheese على الأكيد مع مربى. شيء خرافي. ليش قهوة زيتونة؟ اسمها معها، لأنه لبنان أرض الزيتون، وابن أختي مش رح يخليني أحكي. برافو. وهيك.